يعتبر النوم من أهم ما يجب أن يحصل عليه الإنسان مثل الغذاء والأكسجين. ومن أهم مشاكل النوم التي يعاني منها العديد من الأشخاص هي مشاكل التنفس أثناء النوم أو انقطاع النفس أثناء النوم. وانقطاع النفس أثناء النوم 3 أنواع. النوع الأول هو الأكثر شيوعا، هو انقطاع النفس الانسدادي أثناء النوم. في هذه الحالة المريض يكون عنده استرخاء في عضلات الحلق أو ضيق في مجرى التنفس الهواء، إما يكون الضيق في الأنف أو في الحلق أو في قاع اللسان أو في الحنجرة. النوع الثاني يكون اسمه اللي هو انقطاع النفس المركزي أثناء النوم. هنا المشكلة تكون في الدماغ لا يرسل إشارات عصبية إلى عضلات اللي تتحكم في التنفس. النوع الثالث هو النوع الأخير وأقل شيوعا، هو عبارة عن النوع الأول والثاني مع بعض. بالنسبة لأعراض أو مشاكل النوم اللي تواجه المرضى غالبا وأكثرها هو الشخير بصوت عالي أو نوبات توقف التنفس أثناء النوم، استيقاظ مفاجئ يرافقه ضيق في النفس، المريض دائما يقعد الصبح الفم عنده جاف وحلق دائما ملتهب وحرارة، صداع في الرأس غالبا يكون في الفترة الصباحية، صعوبة في مواصلة النوم، يكون دائما عنده أرق، نعاس مفرط أثناء النهار، دائما تلقاه نايم أو يحب ينام أثناء النهار، بالإضافة إلى مشاكل انتباه. طبعا في شيء نسميه عوامل خطورة أو المحفزة لمشاكل النوم، من أهمها وأكثرها هو الوزن الزايد، لأن الإنسان زايد وزنه نسبة خطر إصابة في مشاكل النوم تزيد 4 أضعاف. أو محيط الرقبة يكون كبير، إذا كان محيط الرقبة بالنسبة للذكور أكثر من 17 بوصة، إذا كان يلبس قميص وحجم أكثر من 17 راح يواجه مشكلة في النوم أو يكون معرض إلى مشاكل نوم بنسبة أكثر. يعتبر الاختناق أثناء النوم من أبرز المخاطر التي تهدد حياة الإنسان، وهي حالة مفاجئة تصيبكم خلال النوم، حيث تتوقفون عن التنفس لسبب من الأسباب وتستيقظون غير قادرين على استنشاق الهواء. يعاني بعض الأشخاص من مشكل توقف التنفس أثناء النوم، والذي تختلف خطورته باختلاف أنواعه، وتتجلى خطورة التوقف عن التنفس أثناء النوم في الموت المفاجئ، الأمر الذي لا ينبغي إهماله، بل لا بد من زيارة الطبيب منذ ظهور أعراضه الأولى. يشكو العديد من الأشخاص من المشاكل في الجهاز التنفسي خلال النوم، وقد تصل في بعض الأحيان إلى الاختناق، وهذا مرده إلى عوامل مختلفة وأسباب عديدة. لذا في هذه الحلقة من برنامج شفاء نعرفكم على أبرز أسباب الاختناق أثناء النوم والطرق الأمثل لتفاديه ومعالجته، فمرحبا بكم. طبعا شو المضاعفات اللي ممكن تصيب المريض؟ من ضمن المضاعفات الإرهاق النهاري، وهو دائم طول النهار نعسان ومرهق وتعبان، ممكن بعض الأحيان يسوي حوادث، ممكن ينام وهو قاعد، ممكن ينام في السيارة وهو يسوق سيارة، ممكن يكون عنده صعوبة في التركيز وغفوات أثناء العمل، تقلب في المزاج، اكتئاب. بالنسبة للأطفال يكون عندهم دائما ضعف في التحصيل الدراسي، بالإضافة إلى مشاكل سلوكية عند الأطفال والمراهقين. طبعا وعلى المدى البعيد راح تواجه مشكلة هي ارتفاع ضغط الدم ومشاكل القلب أو الوفاة المفاجئة. هناك بعض المشاكل ممكن يكون مشاكل في الكبد أو إزعاج الشركاء، نسميه إزعاج الشركاء، يعني اللي ينام جنبه بالسرير. في دراسة أمريكية من روز آيلاندز أقامها الباحث رافشنكار، نشرت في 2015، أثبتت أن الجنين في بطن الأم اللي عندها مشاكل اختناق النوم أنه يعاني من نقص في الأكسجين في المشيمة. المرض هذا شلون شخصه؟ طبعا أهم شيء عشان شخصه لازم نسوي فحص مجرى الهواء من الأنف إلى الحنجرة باستخدام المنظار عشان نشوف إذا كان في ضيق أو إذا كان في أورام أو إذا كان في ارتخاء، بالإضافة إلى عمل التخطيط النوم الليلي أو اختبار النوم المتعدد، بالإضافة إلى عمل أشعة مقطعية في بعض الحالات. شلون نعالج المرض هذا؟ طبعا العلاج هذا يبتدي بدرجة رئيسية نعالج نمط الحياة، مثل فقدان الوزن أو إنزال الوزن الزايد، ممارسة التمارين، تقليل الأكل، بالإضافة إلى تجنب المهدئات وحبوب المنومة أو الكحوليات التي تؤدي إلى استرخاء العضلات بدرجة أكبر، أو يعني نحافظ على انفتاح مجرى الأنف أثناء الليل،
يعني يستخدم بخاخات الأنف، الماء المحلول الملحي أو الكورتيزون عشان يفتح مجرى الهواء. إذا ما أصلحت الأمور هذه أو الأمور متوسطة إلى شديد، ممكن يستخدم جهاز يسمى جهاز ضغط المجرى الهواء الإيجابي المستمر CPAP. هذا الجهاز يستخدم في الليل عشان يعطي المريض كمية هواء معتدلة أثناء النوم. أخيرا هو اللجوء إلى الجراحة. يعني الجراحة عادة لا تعد الخيار بالنسبة لي الخيار الأول إلا إذا فشلت كل العلاجات. والهدف في الجراحة أو الهدف من الجراحة بالدرجة الرئيسية هو توسعة الممرات الهوائية عن طريق الأنف أو الحلق أو قاع اللسان أو عن طريق الحنجرة. شنو ممكن نسوي بعمليات الجراحية؟ ممكن نسوي إزالات لحمية إذا وجدت، أو استئصال لوز، أو تعديل حاجز أنفي وانحراف الحاجز الأنفي، أو تصغير غضاريف. في بعض الحالات ممكن نلجأ إلى رفع وتصغير سقف الحلق بواسطة موجات الراديو، أو ممكن تسوي عمليات هي تصغير قاع اللسان. وفي بعض الحالات هي حالات الشديدة حيل مع دكتور الفك نصحح وضع الفك، نصغر وضع الفك، أو جراحة إنقاص الوزن، في جراحة إنقاص الوزن. لأن صحتك تهمنا، نقدم لك النصائح التي تهمك. كيف تتعامل مع المرض؟ ما هو الدواء الذي يناسبك؟ كل هذا وأكثر في برنامج شفاء مع الدكتور حسن مشلح الشمري.